السلام عليكم، كي دايرين اخوت؟ لاباس عليكم؟ نشكر عاوتاني الناس بزاف، هادي تنحط على نقطة. نشكر الناس بزاف، خوتنا ديال الجالية، خوتنا المغاربة اللي عايشين معانا، والناس ديال الصحراء والرباط، الرباط الرباط، خصوصا الرباط. عندي واحد الصديق ديالي تمايا ديما تيسول فيا، ماشي واحد بزاف، تنشكرهم. كما قلنا في داك الفيديو الاول اللي درت فيه، خليناها يعني ضاربت مع واحد السيد، وداك السيد هم الاخرين هم اللي داروا ليا فخ باش يتخاصم معايا، باش يحيدوني من السيلون. وجا الشاف والاخر بدا يبكي عليه ويقول لي انت هز حوايجك وانت هز حوايجك وانت هز حوايجك، كله طوعهم سيلون اخر. هنا فين خليناها هي هذيك، تما غتولي واحد المرحلة أخرى. شنو هي ديك المرحلة؟ مرحلة يعني أنا تفرض عليا داك الحاجة، يعني خاصني باش نقولها بواحد الطريقة زوينة، يعني خاصني كما تيقولوا تزطط راسك، يعني تسلك راسك، حيت باقي تابعينك سنوات بزاف ديال الحبس. يعني هاد كلمة سنوات راه هي تجي ساهلة بالفم، ولكن بالتطبيق شوية صعيبة. هي هذيك. المهم السيرون عندنا تقاد، والدراري ولاو دراري زوينين وبخير، كلشي محترم، شي نخدمو فيلمات، نديرو القرآن مع الصباح، نصليو مجموعين. المهم كلشي ولا خوت، ما كاين لا هذا حقر على هذا ولا هذا حقر على هذا، كلشي تيحترم بعضياتهم. المهم هذاك الشاف زعما ملي تيدخل يدوز l'appel، تقول شحال عندك في l'appel، يعني l'appel وشحال كاين من واحد في الغرفة، يعني زعما انت راك مكلف بالغرفة كما تيقولوا لهم يا grande chambre ولا داك، مثلا باش نهضر بهاد الهضرة ما عليناش. يعني انا تكلفت بديك الغرفة، يعني نلقى وكذا، ما يتخاصم لا هذا لا مع هذا، يعني فهمتيني، كلشي دايز زوين بخير وعلى خير. وليت تنهبط مع الدراري ال cour، يعني عاوتاني دابا تنهضروش على السيلون، تنهضرو على خير السيلون، يعني حروبات غتولي. ما معنى زعما الحروبات؟ كلو تيشوف فيك واحد تشوفك، كاين اللي باغي يبان عليك، كاين اللي باغي يعيق عليك، كاين اللي باغي يفرض وجود عليك، كلو كيفاش يكون ليه دماغ. المهم انا فيا واحد الطبع ما تنهضرش بزاف، المهم شاد واحد الوقر ديالي وما تندصرش عليا شي واحد، كلشي في الاحترام. وانا نكون واحد الصداقة مع شي اصدقاء بزاف، هذا كله من غرفة، بزاف ديال الاصدقاء. صافي الدراري تيعرفوني، كلشي تيتعامل معايا مزيان كذا. غدا نلعبو ماتش، تنجمعو الفريقه ديالنا، تا غدا تنلعبو مع هاد السيلون، مرة نلعبو مع هاد السيلون، تيجمعو وحدين فرقين، فرقة تا هما شي وحدين كواريه مزيان. واخا خوك كان زرق في كورة ولكن ماكش نتفاك، ديما الدفاع. عرفتي علاش نبغي زعما حطيت راسي في هاد ال poste، يعني ديما خاصني ندافع على راسي. هي هاديك كنا تنلعبو كورة، المهم امور دايزة زوينة. واحد النهار في الغرفة جابو واحد خينا، هذا خينا شوية باسل بزاف، يعني باسل فمو خايب وفيه شي تصرفات خايبين، وتيبغي زعما عنده واحد ما عندوش تفاهم، لا هضرتي معاه ولا شي حاجة، ما عنده مالك تخسر الهضرة، يبغي يتضارب معاك في ديك الساعة، ما يبغيش يدوزها. ما عرفت كيفاش وقع واحد ال décalage مع واحد خينا، قلت ليه بعد من حشومة، انا ديما تندخل راسي في هاد القضية هادي. شوف سبحان الله، يعني ديك الحقرة ما تتعجبنيش انايا، ما تنحملش الحقرة. ما عرفتش واخا دابا كاين شي وحدين يقدروا يقولوا لي الرأي ديالهم، كاين شي وحدين عندهم رأي آخر، المهم كلهم الرأي ديالو. المهم قال لي مع داك السيد واحد المشكل، انا ما صبرتش. درت واحد التصرف خايب. بصراحة أنا درت واحد الحاجة خايبة ومخصنيش نديرها وما غنقولهاش، يعني وقع واحد المشكل خايب. صافي ما تنبغيش نشرح في هاد ال détails هادو، ما تقلقوش مني، ما تنبغيش نشرح في هاد ال détails حيت انا ما بغيتش نوري زعما نبين واحد الصورة، وباش الدراري هادو اللي تيتصنتو لي ولا هادشي تيتصنتو لي يمشيو بهاد العقلية هادي. انا ما تنبغيش نقول هاد الهضرة هادي، ما بغيتش انا يمشيو بهاد العقلية هادي. انا تنهضر لهاد الشباب اللي تنهضر ليهم يعني زعما تيق بيا خويا العزيز، ولا كيما نقول خويا ولدي صاحبي، يعني راه كبرت انا واحد شوية، راه غادي راه 41 كملت وغادي في 42، يعني ما بغيتش ندخل لك واحد الفكرة زعما باش تتعمق بها ولا تبغي دير بحالها ولا تبغي تكون بحالها. دابا راه كاينين شي واحد تيتصنت الاغنية تيقول فيها شي كلمة ماشي هي ديك، تيبغي يدير بحالها. الا درتي بحالها غتدمر اخويا، تيق بيا غتدمر بزاف، غتدمر من الداخل ديالك ومن النفسية ديالك ومن الشكل ديالك ومن كلشي. دابا انا شوف فاش كيكت وكيفاش خرجت، انا راه دابا الشيب ولا فيا، ما عليناش. يا ديك وقع واحد المشكل خايب، داك المشكل انا ما صبرتش فيه ودرت فيه واحد الحاجة ما خصنيش نديرها، ما عليناش. وهاد الحاجة اللي تنقول لكم ما بغيتش نديرها دابا نجيبها الوقت ونلوحو فيديوهات اخرين ونديرو لها شي حلقة ديال، نديرو لها شي فيديو ديالها بوحدو، ما عليناش. خرجت داوني عند واحد رئيس المعقل. دابا داك الشاف اللي كاين في ال quartier بان لي داكشي ماشي هو داك، ما يمكنش يتدخل في المشكل، خصو يرونديك عند رئيس المعقل. هبطك بعدا عند المدير ديال ال bâtiment، المدير ديال ال bâtiment تيصيفطك عند رئيس المعقل. صيفطنا عند رئيس المعقل، oui سميتو، قلت ليه فلان، قال علاش مشدود؟ قلت ليه كاين وكاين. قال لي انت علاش مشدود؟ قال لي كاين وكاين. قال لي كيفاش؟ قلت لها كيفاش وكيفاش وكيفاش. قال لي انت كيفاش وكيفاش. داونا لواحد البلاصة تيقولوا المخالفات، ها هي ما حط عليا حتى شي واحد يدو، ما هضر معايا، ما المهم طبقوا معايا القانون. داونا ديك المخالفات، عمروا ليا كذا كذا، صافي خلاونا طلعونا هاد المدير. المدير دار فيه واحد الدورة خايبة، رماه بواحد الطريقة ماشي هي هاديك، ولكن من حقه، حيت انا درت واحد الحاجة ما خصنيش نديرها. الاخر ما عليناش فاش عمرو، داو عند الفرملي وعمرو لي certificat ديالو وداكشي ديالو. صافي انا داوني الكاش، تقريبا عطاني المدير شي 25 يوم ديال الكاش. دوزت ديك 25 يوم ديال الكاش. هادشي تنقول لكم راه يلا دابا يلا ضارب شهر، انا دابا غادي نضرب 25 يوم ديال الكاش ونخرج هي شهر و25 يوم. دخلت الكاشو، وداك الكاشو راك عارفو نتوما، الكاشو يعني بيت بوحدك، ما تخرج ما تدورش، يعطوك واحد ربع ساعة دير فيها بريمولا، تمشي وتجي تمشي وتجي. سمحوا لي ما زكمتهاش، ما داوش عليا. تتبقى تمشي وتجي وتمشي وتجي، تضرب ديك 15 دقيقة تيقول لك دخل الكاشو، تيسد عليك. هي هاديك تنبغي زعما نهضر شوية بالفرونسي. هي هاديك دوزت ديك 25 يوم، دوزت تما الصالة l'entraînement في السيون attraction، صافي الماكلة ديال الحبس. كاينين الدراري مساكن تيصيفطو ليا، بحال دابا كانت ديك الساعة عندنا الخميس الزيارة، تيخرجو الزيارة تيصيفطو ليا كفيفة، تيديوه واحد ال condamné، وداك ال condamné تيدبرو عليه، تيمشي يطلبو الشاف. المهم كانت ديك الوقيته شوية مرخوفة ماشي بحال دابا، تيجيبو لك داك قسم الله داك نهار الخميس بوينينات، مرة تلقى شي بويمينة زوينة فيها الدجاج الفريز، مرة تقلية، مرة كلها الحساب حوت. صافي تقسم الله تتاكل داكشي، تضرب هكوك، تضرب اليوم، تضرب بيه شي يومين بعدا. صافي تبدا عاوتاني في الصوبة ديال الحبس، الماكلة ديال الحبس، ما عليناش، ديك هضرتها بوحدها. دوزت ديك 25 يوم ديال الكاشو. تنهضر معاكم دابا واخا تنضحك، يعني تفكرت هذاك الموقف اللي طحت فيه، هو راه خصو يبكي وانا خصو يضحكني. علاش؟ حيت ما بقيتش نطيح في هذاك المشكل. دوزت فيها 25 يوم. رجعوني لجناح 4، ولكن ما حطونيش في الغرفة اللي كنت فيها، ردوني لواحد الغرفة cellule 4. واحد الدري الصديق ديالي تا هو كان في cellule 4، حسيري صحيبي، تا هو كانت عندو تقريبا تحكم مسكين ب25 عام. تلاقيت معاه في حجز ديال آسفي، وصديق ديالي وتبارك الله راه دابا راه عندو إجازة، تبارك الله راه قرا مزيان في الحبس، قرا راه عندو إجازة تبارك الله وقاري مزيان، إنسان زوين ومثقف وواعي في دماغو. donc سما هداك تقريبا شي شهر، شي شهر ما نقولش شي شهر صافي، الماكلة l'entraînement، الناس نريح انا وياه، نضحك انا وياه، المهم نطيبو كاميلتنا، المهم ال programme ديالنا صافي. ما فهمتيني، ما بغيتش نبقى متقل عليه في داك ال cellule، فهمتيني، هو عندو روح وانا عندي روح، ما فهمتيني، كلو باغي، هذا باغي يشوف هكا، هذا باغي يشوف هكا، ولكن حنا كنا خوت، ما عمرو وقع بيناتنا شي نزاع، تيحترمني تنحترمو، فيق مع الصباح لقى الفطور، حتى انا كذلك، فهمتيني، ما كاينش بينا شي. هو سبحان الله العظيم ديالو ماشي ديالو، انا نقولها من هنا اقسم بالله العظيم، تيجيو عندو دارهم قسم الله تيجيبو لي تبارك الله داكشي، الخير موجود، مكاينش هداك تقول لي كلشي ديالك، كول وشرب مع راسك، كول ديال الله، هادشي ديال الله، كلشي ديال الله. ومع الوالدة ديالتو حتى كنت نهضر معاه وكنت عزيز عليها مسكينة الله يذكرها بخير. وانا نقول ليه واحد النهار بالليل مريحين، هاديك الساعة وليت نكمي بزاف، يعني فهمتيني تفقست، ما وليت ما تتفكر، عرفتي باللي دابا تندوز النهار، ولكن ملي تنحط راسي في الوسادة صافي تنبقى نتفكر علاش نقول مشيت من ديك البلاصة، لا ما كنتش نمشي من ديك البلاصة، وليت نأنب في راسي، فهمتي كيفاش، وليت انا تنأنب في راسي. وانا نقول ليه واحد النهار بلي قلت ليه راه غادي نمشي عند الدراري، راه قالوا لي جا عندنا ال cellule وهادي وهادي، الدراري ولا الدراري وهادي راه لاصقين، وقال لي لا بقى معايا وهادي وهادي، لا ما فاعل ما والو، مدوزين الحبس بعضياتنا، زعما مدوزين وقتنا انا وياك، تنجمعو تنتفرجو تنتمشاو تنهبطو نترينيو تنخرجو ندورو بزاف د الحوايج. قلت لها بدا خليني الله يحفظك راه خويا نتايا وهادي وعزيز عليا، فهمتيني الصراحة على خيرك ça va وهادي، راه خليني نقلب على راسي. قال لي صافي دبر راسك تعرف اخويا اش غندير لك، انا ما بقى لاصقني هو شي 4 السوايع هو تيهضر معايا انا والو باش نحشم. هي هاديك مشيت لهداك ال cellule 9، كاين واحد دربنا الدراري الله عمرها دار صحابي وخوتي، ريحنا دوزنا تبارك الله ما مشينا الضحك واللعب بحال كاين في الدرب. شديت واحد البلاصة زوينة، المهم انا بقيت نخمم وانا المرض واحد المرضى خايبة، ملي كانت عندك صحتك كلشي كان تيحترمك، ولكن من مرضتي مبقاش الاحترام. دابا داك الصدر مرضت بالصدر عرفتي وانا نضعف بزاف، تخيل كانت فيا تقريبا شي 80 كيلو، طحت بزاف بزاف 30 كيلو، عرفتي صافي وليت متلوحش الدم، ولكن صافي عرفتي رقع، وليت نضربو 2 خطوات تنسخف. واحد النهار حاط واحد أمانة في بلاصتي، نوض واحد خينا نعس ويدي عليا باش كتسحاين ما كانش يقدر، ولكن فاش مرضت وليت ضعيف ورقيق ولا تينقص في الصدر ديالي. انا فوق الصباح قلت ما لقيتهاش، بقيت ندور في عيني ندور في عيني تنشوف واش هو شكون يدا ولا شكون يدا، درت راسي بحال ما مشى ليا والو صافي. وانا نعرف بالزربة قلت علاش دخلتي حتى لبلاصتي وهادي وهادي، هادشي دفعني واحد الدفعة، هاديك الدفعة معنا عرفتي صافي معنا مريض، ما قدش نهز ايديا، تدفعني ويطيحني. واحد الدري خويا ماشي خويا اكثر من خويا، واخا خويا عزيز عليا بزاف، ولكن هذا أكثر من خويا. مو نوض ليمن اللي تا فاش كان صحيح كنتي تقدر تهضر، الاخر مني منك مني منك منك هما يتضاربو. انا ما قديت لا نوض تنهج، صافي عرفتي نموت شاداني. انا اصلا كنت باغي نموت، انا اصلا ديك الساعة كنت باغي نموت، كنت نقول اللهم نموت ولا نبقى نعيش هاد العذاب هذا. صافي انا ما داير والو، اللهم نموت صافي، خليني نبقى نتعذب انا على والو. والله راه كبير تا قوية، نقول لكم هاد الهضرة هادي والله تا ربي كبير. ضاربو داك الدري قلت لكم كتر من خويا، شد ليا داك خاينة سلخو واحد السلخة، سلخو ديك الأمانة جابها ليا مسكين. هداك الدري صافي حالك تيقابلني، نبغي شي كاس الماء يجيبو لي حاجة كديني الطواليت. واحد النهار قاعد يغوت، صافي انا حسيت براسي صافي شدتني الموت، صافي شاويت نعس مليت نشاهد. صافي عرفت كيفاش هضر مع الوالدة، الوالدة جات عندي الزيارة، خرجت عندها ما تنقدش نمشي. عرفتي من بغيت الزيارة لا بغيت نوصل الزيارة، درت ساعتين باش نوصل لها، تنضرب جوج خطوات تنريح، نضرب جوج خطوات صافي توصلت عند الزيارة. ديك الساعة كانت الزيارة مشبكة، كان بالشبيك، دابا راه ما بقاتش، كلشي تيغوت ما غتسمعش امك شنو تقول. امي شافتني تصدمات، قالت لي ماك عبد الصمد اش طلع ماك ما تصل، قلت لها ما كانتش نهضر امي، ما كانتش امي تبكي، امي تتبكي. انا الا شافت الوالدة هاد الفيديو، الا شافت الوالدة هاد الفيديو هذا راه مشكل، ما عليناش. امي تتبكي، سمعوا ليا سمعوا ليا، متنبغيش نبكي انا، راه ما عمرني بكيت، متنبغيش نبكي انايا، ديما تنبغي نكون. ما عليناش. طلعت الوالدة عند المدير، قالت لي ولدي راه مريض، ولدي قال لها راه ما خرجش عندنا، وبزاف معنا ما خرجش عنده. هذيك الساعة عيط على رئيس المعقل، قال لي سير شوف لي فلان فلان، جا عندي للبلاصة لقاني، قال لي علاش ما خرجتيش علاش ما هادي. هزوني ديك الساعة داوني عند الطبيبة، الطبيبة دارت ليا rendez-vous بالسربة بلاي، عرفوني مريض بالصدر، داكشي بالخف. هذاك النهار جمعوا لي حوايجي داوني للمصح، دوزت فيها تقريبا شي 3 شهور البراوات، صافي انا ولات الحال، صافي قطعت البحر وقطعت كلشي، مبقيت ندير والو تبارك الله. ونرجع دابا نكمل لكم، سمحوا لي دابا نديرو فيديو عليها. تنشكركم بزاف.